سلام حبابي، جيتكم اليوم بوصفة سهلة مهلة، وصفة عصير طبيعي منعش لهذا الصيف راح يحبوه كامل أفراد العائلة. هاد الوصفة بسيطة ما تطلبش مقادير بزاف. عندنا زوج حبات تينا وزوج حبات قارص نكونو كونجليناهم ليلة من قبل، نجبدوهم ونحطوهم في الماء باه يبداو يذوبوا شوية باه نقدروا نستعملوهم. عندنا الليمون لازمنا نقشروه ونحيولو هذيك القشرة الصفراء والبيضاء، لانه اذا عصرناه بالقشورو راح يجينا العصير بزاف مر، لكن التشينه نستعملوها بقشورها. كما راكم تشوفوا حبابين، القارص نقشروه مليح كما قلت لكم، نحيولو هذيك الطبقة البيضاء كامل ونقسموه ونحيولو العلف تاني، ما لازمش نعصروه معاه. كما قلت لكم الحباب، نقصوا حبات تاع القارص تاعنا ونقيوهم مليح من العلف ونقصوهم des morceaux صغار باه من بعد يجيونا ساهلين كي نجيو نميكسيوهم. كي نخلصوا من الحبات تاع القارص نوليو نقسموا الحبات تاع التشينا بنفس الطريقة، mais التشينا ما نحيولهاش القشور، نقسموها بها بقشورها. نخلطوا les morceaux تاع التشينا والقارص مع بعض ونحطوهم في ال mixeur ونبداو نزيدو لهم السكر. السكر نزيدو لهم 6 مغارف سكر، يعني زوج حبات تشينا بزوج حبات قارص ب6 مغارف سكر. mais اللي يحب ال jus تاعو يكون حلو يقدر يزيد سكر، يعني السكر اختياري، كل واحد حسب الذوق نتاعو. بعد ما ضفنا السكر نزيدو نضيفو كاس ماء باه يسهل لنا الخلط، ونحطو الكل يتخلط مع بعض. نخلطو مليح هذاك العصير، وكي نشوفوه مازال عاقد نضيفو له كاس تاني من الماء. نخلطو المكونات كامل مع بعض، نصفيوهم كما راكم تشوفوا. بعد ما صفينا كمية العصير كامل نضيفو لها لتر من الماء ونخلطو. الماء تاني اختياري، كاين اللي يحب العصير تاعو يكون عاقد وكاين اللي يحبو خفيف. انا نحبو خفيف، ضفت لتر من الماء، يعني زوج حبات تاع القارص وزوج حبات تاع التشينا تحصلت بهم على 2 لتر من العصير. يعني الكمية المتحصل عليها راح تكون حسب الماء المضاف، اللي كما قلت لكم من قبل اللي يحب العصير تاعو يكون ثقيل اكيد راح يضيف الماء قل وراح يتحصل على لتر من العصير، واللي يحبه خفيف راح يضيف الماء بزيادة. نعمرو العصير تاعنا في قارورات من الاحسن تكون زجاجيه، ونخليوه في الثلاجة يبرد ونقدموه بارد. نتمنى الحباب تجربوا هاد الوصفة لانه عصير بزاف بنين، يعني لحد الساعة ما كانش اللي ذاقو ما عجبوش وما طلبش الوصفة. نتمنى نتوما تاني تجربوها وتخليوا لي ارائكم في التعليقات. وبهذا نكون وصلنا لنهاية الفيديو، تلقاو في وصفه جديدة ومع السلامة.